السلام عليكم. في الجزء الثاني كنا تكلمنا على لاسين دونتيغون اي ايمون، واللي صرحات فيه اونتيغون الخطيبة ايمون بأنها ما تقدرش ترتبط به، اوسي لاسين دونتيغون اي اسمين، واللي حاولت فيها اسمين تقنع الآخر مرة اونتيغون ولكن بدون جدوى. في هاد لابارتي on va voir la scène d'Antigone et les gardes. Antigone sort la deuxième fois pour enterrer son frère en plein jour, mais elle est arrêtée par les gardes. Antigone كتخرج للمرة الثانية باش تدفن خوها، ولكن هاد المرة في وسط النهار، وكتستعمل الأظافر ديالها باش تحفر التراب وتغطي الجثة ديالو، ولكن كيجيو لي gardes وكيلقيو عليها القبض. Antigone informe les gardes qu'elle est la fille d'Oedipe et la nièce du roi Créon. Mais elle ne la croit pas, il se moque d'elle et la traite avec rudesse comme une femme vulgaire. Antigone كتعلم لي غارد بأنها بنت أوديب وابنة أخت الملك كخيون، ولكن لي غارد ما كيتيقوهاش، كيسخروا منها وكيتعاملوا معها بفظاظة وكيعاملوها بحال شي مرأة رخيصة وكيجروها بالقوة عند كخيون. Et on passe maintenant à la scène capitale أو المشهد المحوري. C'est la scène d'Antigone et Créon. Créon avait interdit l'enterrement de Polynice et a promis la mort à celui qui essaie de le faire. Cependant, il essaie de sauver Antigone par tous les moyens, mais cette dernière s'entête et refuse. Créon كان منع من قبل الدفن ديال بولينيس وتوعد بالموت لأي واحد حاول يدفنه، ولكن هنا بالعكس كيحاول ينقذ أنتيغون بجميع الوسائل وكيعطيها بزاف ديال الحلول، كأنها تمشي تنعس تقول بأنها مريضة ما خرجاتش من البارح، وأنه يتكفل هو بلي غارد ويقتلهم حيت هما شهود، ولكن أنتيغون كتبقى على العناد ديالها وكترفض جميع الحلول اللي كيعطيها كخيون. Pour convaincre sa nièce, Créon change de stratégie et lui avoue certains secrets politiques et aussi familiaux comme la réalité des deux frères. Créon باش يقنع أنتيغون كيبوح لها بالعديد من الأسرار السياسية، كأنه كيمثل لها الكواليس ديال السياسة بالمطبخ، وأيضا أسرار عائلية كالحقيقة ديال الإخوة إتيوكل وبولينيس، وبأنه إتيوكل راه ما كانش داك الأخ الجيد والمزيان، ولكن راه حتى هو كان خايب وكان خائن، وشحال من مرة حاول يقتل أوديب الأب ديالو. وأيضا كيبوح لها بأنه راه فاش بغاو يدفنوا إتيوكل لقاو الجثتين ديال بولينيس وإتيوكل مشوهين، وأنه اختار بالصدفة جثة وحدة اعتبرها ديال إتيوكل باش يعطي بها المثل ديال البطولة، وخلى الجثة الأخرى تعفن كأنها مثال ديال الخيانة. Touché, Antigone s'apprête à renoncer à son projet et monter à sa chambre quand Créon prononce le mot bonheur. Alors elle se révolte contre lui et ce bonheur médiocre dont il parle. Créon est incapable de l'arrêter. Antigone كتأثر بشدة بداكشي اللي قال لها كخيون، وكتستعد أنها تخلى على الدفن ديال خوها وتطلع لا شومبر ديالها، ولكن كخيون فاش ينطق بالكلمة ديال بونور أو السعادة، هنا أنتيغون كثور ضده وضد هاد السعادة الرديئة اللي كيهضر عليها. كخيون لقى راسو عاجز بأنه يوقفها. Et on passe maintenant à la scène d'Antigone, Ismène et Créon. Ismène change d'opinion et vient se joindre à Antigone, mais cette dernière refuse l'aide de sa sœur. Elle ne veut pas qu'elle s'implique elle aussi dans cette affaire. Créon se trouve obligé d'appeler les gardes pour emmener Antigone. Ismène كتبدل الرأي ديالها وكتلتحق بأنتيغون، ولكن أنتيغون كترفض المساعدة ديال الأخت ديالها حيت ما بغاتهاش تورط في هذه القضية. ألوغ أمام الإصرار ديال أنتيغون، كخيون كيلقى راسو مجبر أنه يعيط على لي غارد باش يديوها. كيف ما العادة إلا عندكم شي أسئلة خليهم ليا في التعاليق، غادي نجاوب عليهم إن شاء الله. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعمونا بلايك، تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وفي الأخير كنبغي نقول لكم الله يوفق الجميع.